معكم باسل عناسو من قناة اركتكت بي اي، وهسه راح نكمل مكان ما وقفنا. طب هسه انا كيف ممكن اني اركب اضاءة؟ تيجي على السيلينج بلانز، تختار ليفل 1. هذا السيلينج بلانز عندك معمول له جريد. تيجي على انسيرت، هيها انسيرت ممكن انك تعمل لود فاميلي. ليش بدك تعمل لود فاميلي؟ هسه بحكي لك. تيجي على لود فاميلي، تختار لايتنج، اركتكتشرال، انترنال، اضاءة داخلية، وبتختار نوع الإضاءة اللي أنت حاب تحطها في المشروع تبعك. راح نختار ممكن هاي فلات راوند. تيجي طبعا على structure، بالستركتشر مش بالاركتكتشر كومبوننت، بالستركتشر. اختار كومبوننت، تلاقي عندك سيلينج لايت اللي احنا قبل شوي حطيناه، السيلينج لايت. تيجي تختار الأماكن اللي بدك تحط فيها الإضاءة. طبعا هي ما راح تبين معانا الآن، لأنه هاي ما بتبين غير بالرندر لما بدك تعمل رندر لمشروع، فمشان هيك مش راح كتير نركز في الموضوع. بس كاميرا، صور هذا المكان، اعمل رياليستيك. اوكي، اعمل لي التصوير من الليفل 2 فوق السيلينج. انا بدي التصوير يكون من تحت السيلينج، يعني ما بناخذ الصورة من السيلينج بلان، لا من البلان العادي. تمام، شايفين كيف صار؟ هاي موجودة عندنا الإضاءة مبينة. تعمل رياليستيك، هاي هي الإضاءة اللي احنا ركبناها. تمام. هسا بنرجع للليفل 1. بعد ما عملنا السيلينج بدنا نعمل الروف تبعنا. تيجي على اركتكتشر، في عندك الروف، تختار على روف. بدك الروف يكون وين نهايته؟ up to level 2. تختار level 2 by pick wall. تمام، اوكي، صار في عندك هاي الروف. تمام، افترض انه انت ما بدك تعمل روف، انت بدك تكمل، بدك تعمل طابق ثاني. تمام. تيجي على الستيرز، وبتعمل مكان الستير اللي بدك تعمله. بدك تعمله بأي شكل، زي هيك مثلا، بدك تعمله يكون زي هيك، ولا بدك انت ترسمه؟ راح احكي لكم انه احنا بدنا نرسم عشان اورجيكم كيف طريقة انه انت ترسمه. اول اشي في عندك هون الانفورميشن تبعت الدرج، البيس ليفل اللي هو ليفل 1 من الارضية 0 الى توب ليفل اللي هو ليفل 2 الى 0. كم عدد الدرجات؟ هيكون عندك 18 درجة. desired number of risers. ممكن انك تغيرهم لو انت حابب تزيد العدد ل20 او العدد اللي انت بدك اياه. تيجي ترسم ال... ترسم الدرج بالشكل اللي انت بدك اياه. تصير تحركه على راحتك وين ما بدك انت تحطه. اوكي. طبعا اذا بتلاحظوا طلع لي نوتة انه مش متصلين في بعض، فشو بتيجي بتعمل edit stairs landing، وتحطها بين الدرج الاول والدرج الثاني، عمل لك اللاندنج. اوكي.
تيجي على 3D view بحكي لك درج خابط بالحيط، خابط بالسقف. ليش خابط بالسقف؟ لأنه أنت عملت طبقة السيلينج. هسا أنت كيف ممكن إنك تشيل طبقة السيلينج؟ أنت ما بتشيل طبقة السيلينج، أنت بتيجي هون على الشافت، تيجي على architecture opening، في عندك الشافت. الشافت هاي أنت بتختار وين مكان الشافت اللي أنت بدك إياه. تيجي بتختار من آخر درجة إلى أول درجة. تعمل أوكي، تيجي على 3D view، صار في عندك شافت. شايفين كيف؟ شافت اللي هو إنه عندك هسه المساحة هاي صارت فاضية. طيب أنا إيش ممكن أسوي؟ أجي بمسك الشافت، أنزله إلى المكان اللي أنا بدي إياه، أو ممكن إني بعمل التوب كونسترينت تبعته إلى ليفل 2. تمام، بنرجع لليفل 1. هسا إحنا بعد ما عملنا الستيرز بتيجي على ليفل 2 هون، بتلاقي الستيرز موجود عندك. بتبلش مثلا إذا أنت بدك ترفع الجدران الخارجية لليفل 2، تكهم كلهم، وبتعمل التوب كونسترينت تبعه إلى ليفل 2. توب اوفست تبعه 6 متر و10. هيك بس تيجي على 3D view، صار في عندك جدران طالع على ليفل 2. تمام، هسا انت بدك تعمل ليفل 3. انت في عندك ليفل 1 ليفل 2. طب ليش ما عندي ليفل 3؟ انا صار الجدار عندي طالع ليفل 3، كيف بدي اعمل ليفل 3؟ تيجي على الاليفيشن. طبعا الاليفيشن وين هو؟ هاي نقاط الاليفيشن، هذا النورث، ايست، ساوث، ويست. تيجي على الاليفيشن، هاي في عندك ليفل 1 اللي هو 0، ليفل 2 اللي هو 3.05. طبعا انا بدي اعمل ليفل 3، بكبس على الليفل، بختار المسافة اللي هي 3.05، برسم لي الليفل. بمده. هسا هيك صار في عندي ليفل 3. هسا بس تيجي هون على ليفل 1، ترجع على الجدران اللي كنت ماسكها، تعمل اب تو ليفل 3، تمسح التوب اوفست، يصير ارتفاعه الى ليفل 3. شايفين؟ طبعا اذا انا مثلا عملت سيلكت لاشياء كثيره، حاب اني اشيل السيلكت عن شغله منهم، ما برجع بعمل لهم سيلكت من اول وجديد، بكبس على شيفت وبكبس على الاليمنت اللي انا ما بدي اكون ماسكه، اللي ما بدي اعمل له سيلكت، بعمل دبل كليك، ليفت كليك سوري، راح السيلكت عنه. تمام، هسا بنيجي على ليفل 2. هي الدرج طالع لعنا، حاب اعمل درج بطلعني للروف بس بشكل مختلف، يكون درج ثاني. باجي بعمل run، بدي اعمله هذا الشكل. هاي الزاوية مثلا اعمل له روتيشن على 80.
درجة. صار هيك شكله عندي. بعمل اوكي، باجي على 3D view، صار الدرج موجود عندي. هسا الدرج طاير، ليش طاير؟ لأنه أنا ما عملت أرضية لليفل 2، أنا هذا سيلينج تبع ليفل 1 مش الأرضية تبعت ليفل 2. فشو باجي بعمل؟ باجي على ليفل 2، بكبس على فلور، واختار الجدران اللي بدي أعمل عندهم الأرضية. مجرد ما عملت جدران بعمل أوكي، صارت الأرضية موجودة عندي. وهي شكل الدرج. هسا الأرضية من هون مش متكاملة، ليش؟ لأنه أنا عملت شافت، عملت اوبننج بهاي المنطقة. تمام. خليني أشرح لكم شوي عن الجدران الزجاجية، الكيرتن وول، كيرتن وول سيستم. في عندك كيرتن وول 1، في عندك اكستيرير جليزنج، وفي عندك الستور فرونت. شو بيفرقوا عن بعض؟ هرسم لكم اياهم هون عشان تشوفوا الفرق بين كل واحد ثاني. على ال 3D. هذا اكستيرير وول 1، يجي قطعة زجاج واحدة. في عندك الكيرتن وول او الاكستيرير جليزنج اللي هو بيجي مقسم. في عندك الستور فرونت اللي هو بيجي مقسم ومحطوط عليه موليون. هسا ممكن وانت بتشتغل برضه لما بتيجي بدك ترندر شغلك على الزجاج ما يبين عندك الزجاج. ليش؟ لان انت ما بتكون عامل له موليون، او بتكون حاط الماتيريال يعني بتكون الماتيريال اللي انت حاطها ما بتبين بالرندر. طبعا الموليون سبب رئيسي، والماتيريال يعني قليل ما يكون الماتيريال هو السبب، العادي بتكون الموليون. تمام. هسا هذا بيجي زي هيك على الستاندرد، مستحيل انك تعدل فيه، فمشان هيك انا ما بفضل هذا النوع. في عندك هذا النوع اللي هو بيجي مقسم بس مش محطوط عليه موليون. في عندنا هذا الكيرتن وول الفاضي، يعني عبارة عن لوح زجاج لحاله. هسا انا راح اشتغل على هذا عشان اورجيكم كيف ممكن تشتغلوا عليه من الصفر، ما يكون عندكم لا تقسيمات ولا موليون. باجي بمد شوي الحيط، ارجع لل 3D view. هسا هذا هيك شكل الحيط عندي. تمام. هسا بدي اقسمه، باجي على الكيرتن جريد. في عندك هون بالاركتكتشر كيرتن جريد، بتبلش تختار كيف التقسيم اللي انت بدك تعملها سواء افقية او عمودية. بدي اعمل هون تقسيمة، هون تقسيمة، ممكن هون كمان شوي، هون حيكون عندي بهذا الشكل. طبعا هاي المنطقة ليش تركتها فاضية؟ عشان اذا كنت حاب احط باب في هاي المنطقة. تمام. هسا بس تيجي تركب الموليون، او كيف ممكن انك تركب الموليون؟ تختار على موليون، تكبس all grid lines، وبتعمل اوكي. هسا هيك هو عمل لك كل الموليون. او ممكن انك تختار الجريد لاين اللي بدك تعمله، او ممكن نفس السيجمنت لوحده، وهاي الجريد لاين كاملة. هسا في عندك انواع من الموليون، انا حمشي مع زي ما هي الديفولت. عملنا الجريد لاين. هسا بدي اضيف له باب، ما بتيجي على دور، لانه بالدور ما راح تلاقي باب يتناسب معه، ما راح يعطيك اللي هو انه مستحيل، او يعني مش راح يحكي لك انه ما بتقدر تحط هذا النوع هون من الباب. وين بدك تيجي؟ لود فاميلي،
تختار نوع الباب من دورز. طبعا هاي الكيرتن، دور كيرتن وول دبل جلاس، كيرتن وول دبل ستور فرونت، دور كيرتن وول سنجل وول. تمام. هذول الثلاث انواع اللي بيجوا مع الريفت. اختار النوع اللي بدك اياه. اوكي. اوكي، بحكي لي انه مش راضي ينعمل له لود. مو مشكلة، بنفوت على موقع الدور اللي هو موجود بويندوز بروجرام داتا اوتوديسك ريفت 2019 لايبراريز يو اس امبيريال دورز. تفتح فايل على بروجرام داتا اوتوديسك. تختار دور، ينفتح عندك هون كصفحة، بعدين بتعمل له لود انتو بروجكت. صار موجود عندك في البروجكت. هاي في حالة انه الريفت اللي انت فاتحه مش راضي يدخل الفاميلي، فانت بتدخل على الفاميلي وبتعملها لود. صارت هسه موجودة عندنا. هسه لما بتيجي على دور ما راح تلاقيها، مش موجودة. ليش؟ لأنه هي ما بتعتبر من أنواع الدورز، بتعتبر من أنواع الكيرتن سيستم. فشو بتعمل؟ تمسك القزازة هاي نفسها. كيف ممكن إنك تمسكها؟ تيجي هون بتعمل تكبس على كبسة تاب لين لما تيجي عندك نفس لوح القزاز، تكبس عليه يطلع لك سيستم بانل جليز. تيجي هون بتلاقي الدور كيرتن وول دبل ستور فرونت، تكبس عليه. هسا صار عندي الباب، بس الباب في تحت عنده الحفة اللي هي الموليون. طب أنا ما بدي إياها، شو بعمل؟ بكبس عليها وبعمل ديليت. هيك راحت من عندي الموليون اللي تحت. صار الباب عندي يعني أكثر للأرض، مش مرتفع عن الأرض. وبهيك أنا بكون شرحت لكم عن أنواع الجدران، من جدران عادية أو جدران زجاجية. شرحت لكم عن الأبواب والنوافذ، كيف ممكن إنك تحملهم، وكيف ممكن إنك تستعمل الكومبوننت، وكيف ممكن إنك تعمل الكيرتن سيستم والروف والسيلينج والفلور والدرج. هيك احنا بنكون خلصنا من البيلد بانل والسيركيليشن بانل والموديل بانل. واذا حسيتوا انكم استفدتوا من الفيديو اعملوا لايك، شاركوه مع اصدقائكم، سووا سبسكرايب.